السلام عليكم فراشاتي، كي صبحتوا، كي راكم دايرين، كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وهانين وفرحانين ومستيكين. وليت مع خواتاتي في فيديو جديد، وان شاء الله يلقاكم في اتم الصحة والعافية. بغيت نصنع شوية مطلوع للفطور وقلت نبارطاجي الوصفة مع خواتاتي. يلا نبدو la vidéo تاعنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نجيبوا الباسينه تاعنا ونجيبوا الغرفيه، نديروا فيها 3 غرافه سميد رطب. البنات خياتي، انا هنا درت موله، وانتي حبيبتي واختي لك الاختيار، ديري 3 غرافه حبيبتي كيما راكي تشوفي. وان شاء الله الوصفة تنال اعجابكم وتجربوها في سيدنا رمضان. كيما تعرفوا راه على الابواب البنات، ويجي واحد المطلوع ما شاء الله تبارك الرحمن. بغيت نديره لوليداتي وقلت بارطاجيه مع خواتاتي ونعطيهم الوصفة. وهنايا بعد ما درت 3 غرافه سميد رطب، نديرو زوج مغارف خمارة كيما راكم تشوفوا، مغرف كبيرة سكر البنات كيما راكم تشوفوا خياتي خطوة بخطوة. تعرفوني نبغيكم ونبارطاجي معاكم كل صغيرة وكل كبيرة. والملح والاختيار تاعك حبيبتي، انا المطلوع ما نبغيش نملحه بزاف، وبغيت ندير السانوج لداخل في العجينة البنات، تجي ديك الريحة تفحفح وتعبق الكوزينة بريحه رمضان البنات. نجيبوه يجري شيرات خياتي. شوفوا وهنايا درت 2 غرافه ما دافيين، راني مدفيه هذاك الماء البنات. وانتي اختي وحبيبتي السميد وعلى حسب ما يشرب البنات، كاين السميد اللي يشرب الماء وكاين السميد اللي ما يشربش الماء. وراني نحرك دوك، كي نحرك يزيد ينشف لي شوية ونزيد الماء البنات خياتي. انا استعملت موله كما قلت لكم، وانتي حبيبتي واختي لك الاختيار. ليق الخطرة الاولى هاد الوصفة تاع المطلوع اللي قد تكون جارية البنات خياتي. شوفوا غادي نحرك مليح مليح، ندخل كاع هذاك الماء في هذاك السميد البنات كيما راكم تشوفوا. شوفوا ويجي واحد المطلوع يا الشيرات، شهيتكم في الجنة، جربوه وما تندموش، خفيف كي القطن البنات خياتي. شوفوا كي راني ندير الشيرات وهذاك السانوج الله الله. وهنا بعد ما شرب لي وحسيته نشف في يديا، غادي نزيد شوية ماء البنات. كيما قلت لكم كل سميد وعلى واه، كاين اللي يشرب الماء وكاين اللي لا. شوفوا كي جريته دروك البنات، زدت الغرفيه الثالثة تاع الماء كيما راكم تشوفوا البنات. شوفوا نحركو مليح مليح، غير ندربو البنات هذا الخبز، غير دربيه ويجي واحد الخبز وعليه الكلام يا اختي وحبيبتي، يجي واحد الخبز ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي بغيت نبارطاجي مع اختي كل صغيرة وكل كبيرة كيما كتشوفي. شوفي كي راني ندرب فيه، يجي كي القطن، يجي اسفنجي، وغادي نبلع عليه ونخليه يخمر كيما راكي تشوفي اختي. تبعي الوصفة خطوة بخطوة وتنجحي. وهنايا بعد ما خمر لي، شوفوا البنات خياتي كي طلع، شوفي تحس به سفنج البنات، واحد المطلوع وعليه الكلام. اللي تذوقه عندك تسقسيك على الوصفة. وهنايا نزيد الزيت، انا نبغي هذيك العجينة تاعي تكون مزيته البنات. 1 2 3 مغارف البنات خياتي كيما راكم تشوفوا. ايوا وبعد ما درت نزيد نخلط، بعد ما درت الزيت تاعي نخلطه مليح مليح البنات، ونزيد هذاك السميد اللي بقالي الشيلات خياتي دروك كي شغل نلمه. شوفوا بعد التخميره الاولى كي نديروا له الزيت، نقعدوا دروك نشفوا في هذيك la pâte تاعنا وغير نخلطوا كي شغل نشفها وعيني هي ميزاني وغير نخلط، وما تعصيش la pâte بزاف البنات كيما راكم تشوفوا خياتي. نزيدوا الغرفيه الزاوجه حتى نحسوا la pâte تاعنا حكمت روحها، تنجمي تحكمي فيها وديريها بولات كيما نقولوا. شوفي اختي وحبيبتي، وغير خلطي غير خلطي هذا المطلوع، غير خلطي وطيبي وكولي حبيبتي، ويجي واحد المطلوع وعليه الكلام. شوفي حبيبتي واختي، شوفي ان شاء الله تجربي الوصفة وتنال اعجابك. كيما قلت لك انا بغيت نديره لوليداتي وقلت نبارطاجيه مع خواتاتي اللي نبغيكم واللي نموت عليكم. شوفوا العجينة كي جات ما شاء الله تبارك الرحمن، ونديرها تخمر خياتي. وبعد ما تخمرها راهي خمرت لي، جبتها البنات كيما راكم تشوفوا، وهوتها ودرت شوية زيت في يديا ونخدمها نقرصها كيما نقولوا. وانا نبغي المطلوع شيلات خياتي، انا هذا الاختيار تاعي وانتيا كل وحده واختيارها. انا المطلوع نبغي نسمسمه في الفارينه، ما نبغيش هذاك تغزغز البنات، وانتي حبيبتي لك الاختيار. شوفي وهنايا درت للمبتدئات، بغيت نوريهم باش كي يديروا يخدموا بال papier cuisson. كاين اللي مسكينه كي ترفد الخبزة تاعها ما تجي توصلها للطاجين البنات، حتى كاع la forme تاعها تروح لها، تولي مثلث الشيرات خياتي. انا ننصحكم المبتدئات اللي ما ترفدش المطلوع ويخسر لها الشيرات، دير papier cuisson كيما راكم تشوفوا، وطيبي حبيبتي واختي به بال papier cuisson، كي يطيب من تحت. ايا قلعي هذاك ال papier cuisson البنات، كي تقلبيه كي يحكم روحه الشيرات خياتي. شوفوا ما شاء الله العجينة ما تيبسوهاش البنات، خلوها كي شغل تتعلق في يديكم. شوفوا خياتي، وشفتوا هذيك الخفوفيه اللي فيه ما شاء الله تبارك الرحمن. وهنايا نخليه يخمر لي غير شوية كي شغل غير يرتاح البنات. والسمك تاع المطلوع انتي واختيار تاعك، كاين اللي يبغيه غليظ وكاين اللي يبغيه رقيق، كل واحد وكيفاش يبغي المطلوع تاعه. وهنايا بعد ما طلع لي غير شوية البنات، شوفوا درته في الطاجين تاعي. شوفي اختي طيبي هكا بال papier cuisson، كي يطيب لك من تحت اقلبيه. شوفوا كي جات ما شاء الله، شوفوا كي راها تطلع ما شاء الله تبارك الرحمن. مطلوع وعليه الكلام يا البنات. والمطلوع يبغي المقابلة الشيرات خياتي، طيبيه وقابليه البنات، وهذوك الجناب كاع طيبيهم كيما نقولوا. شوفوا البنات وشوفوا كي يجي خفيف ريشه الشيرات خياتي. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. ونقول لكم شهيتكم البنات خياتي في الجنة. ونقول لي وصلت معايا هنايا في la vidéo، مازال ما دارت لي اشتراك في القناة دير لي اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. الى اللقاء.